السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بصوا، اللي طالعة أقول لكم عليه ده مش إعلان، حاجة كده تحفة. لاستر ده شركة لاستر دي، أنا الحقيقة يا جماعة لو إعلان كان هيبقى معايا أكتر من منتج زي ما بيقولوا كده. كل الحكاية إني أنا قابلت واحدة اسمها دعاء في مكان كده كنت بعمل فيه شو. فلقيت معاها منتجات، فقلت لها الله مش عارفه ايه. فالمهم يعني بقول لها اسكتي، ده انا عندي مشكله للنمل والكلام ده كله، والنمل كل صيف انا وعمارتي بنشتكي منه. فقالت لي بصي عليكي ده وهتدعي لي. هي عضوه في لاستر. المهم خدت منها، قلت لها بكام والكلام ده كله، خلاص حسبتها مفيش اي مشكله، وجيت جربته. بس ورا قبل ما امشي قلت لها ايه ده، ايه معاكي ايه كمان؟ المعطر ده شميته تحفه تحفه. بس ما كنتش متخيله بقى اني لما اجي وارشه على الفرش لما اجي انام ريحته بتتغير، بيبقى زي البرفيوم. وانا من النوع اللي عندي حساسيه اصلا، يعني ما بقدرش استحمل الحاجات اللي ريحتها تقيله، وفي نفس الوقت مش بحب الحاجات اللي هي ريحتها سايسه كده. فقلت لها بصي هاتيه هرشه يعني ريحته جميله قوي وعجبتني. عايزه اقول لكم من كتر ما هو ريحته قويه وهو مقفول، ريحته بصوا فظيع. لدرجه اول ما جبته بقى جوزي بقى بيرش في كل حاجه، بيرش في هدومه، اخده بقى يرش في الاسانسير علشان العماره يعني تتعطر. فحاجه جميله جدا. قالت لي بصي انا بس لما تستخدميهم يعني يا ريت تقولي لي رايك كده كريفيو. قلت لها لا ريفيو ايه، اصبري بس، ده انا استخدمت الحاجه. انا ما كلمتكمش على بتاع النمل. عايزه اقول لكم المكان اللي برش فيه النمل مش بيموت، هو مش بيموت، مش قاتل، وهي قالت لي كده، بس النمل بيختفي تماما بعدها. انا مش عارفه ايه اللي بيحصل بالظبط. بالنسبه للمعطر عايزه اقول لكم يعني كائن كده مستديم في حياتي. المهم فهي بصراحه ما قالت لي قولي رايك في ريفيو يعني كتابه وكده. قلت لها ريفيو ايه ده، انا اصور لك فيديو. والناس اللي عندي عارفين ان انا مش من النوع اللي بعمل اعلانات اصلا ولا ليا في الكلام ده. بس بصراحه حسيت احقاقا للحق ان يعني بصراحه حاجاتهم جميله جدا جدا جدا. وبجد ميرسي جدا ليكي يا دعاء على الحاجات الجميله دي بجد. وان شاء الله باذن الله انا يعني هجيب تاني احجزي لي منه تاني. وبجد يا جماعه والله مش هتندموا انكم تجربوا حاجات لاستر عن طريق دعاء. اسمها دعاء عبد الله، وبقول لكم ابعت لكم برضو رقمها، او هبعت لكم اللينك بتاعت البيج بتاعتها في الديسكربشن.